Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on va faire le cours du volume. اليوم ما شاء الله عندنا درس ديال volume. نبداو أول حاجة la notion du volume. شنو هو الفوليوم؟ C'est quoi le volume? Le volume d'un corps solide, liquide ou gazeux est l'espace qu'il occupe. الفوليوم d'un corps الحجم ديال شي جسم كيف ما كان solide ولا liquide ولا gaz هو الاسباس اللي كيشغلو هداك الجسم. Le symbole du volume UV كنرمزو ليه ب V et son unité internationale est le mètre cube qui en note M à la puissance 3. الوحدة ديالو العالمية هي المتر كيب، هذا هو الرمز ديالو. دابا نشوفو لا ديفينيسيون ديال الكاباسيتي. La capacité d'un récipient ou sa contenance كتسمى الكاباسيتي ou la contenance représente le volume maximal du liquide qui peut contenir ce récipient. capacité ديال واحد الريسيبيون كتمثل الفوليوم ماكسيمال اللي كاينه في هذاك الريسيبيون، يعني الحجم القصوي. القيمه القصويه ديال الفوليوم اللي كاينه في هذاك الريسيبيون هي لا كاباسيتي. لينيتي ديال الكاباسيتي هي لتر. دابا نشوفو طابلو د كونفرسيون. دابا طابلو د كونفرسيون قدامكم. هنايا كاين لينيتي ديال الفوليوم، هنا كاين لينيتي ديال الكاباسيتي، بحيث عندنا 1 مليلتر كتساوي 1 سنتيمتر كيب. قلنا 1 مليلتر إيكال 1 سنتيمتر كيب. وعندنا 1 لتر إيكال 1 ديسيمتر كيب. دابا نشوفو mesure du volume d'un liquide. Comment mesurer le volume d'un liquide? Pour mesurer le volume d'un liquide, on utilise les récipients gradés, bécher, éprouvette gradée. Et pour plus de précision, on utilise l'éprouvette gradée. في اللابوراتوار كاين بزاف ديال لي ريسيبيون ممكن لينا نقيسو بها الفوليوم ديال شي ليكيد، مثلا بحال هادو. مثلا éprouvette gradée هي هادي، البيشير غادي، هذا لوفر كونيك غادي، لي غومويي غادي. في هاد الدرس غنستعملو ليبروفيت غادي. دابا نشوفو لي زيتاب pour mesurer le volume d'un liquide avec une éprouvette gradée. هادي هي ليبروفيت. شوفو لي زيتاب كيفاش. أول حاجة repérer sur l'éprouvette l'unité de volume. شوفو بعدا لينيتي اللي كاين هنايا. إلا شديتي شي ليبروفيت كتلقى فيها لينيتي كاينة الفوق، هي هادي. هنا عندنا بالمليلتر، يعني غنخدمو بالمليلتر. déterminer le volume d'une division. volume d'une division هنا عندنا اكزامبل. volume d'une division كتاخد الفرق ديال جوج قيم، مثلا 250 ناقص 200 ولا 200 ناقص 100. المهم كتاخد جوج قيم، كبيرة ناقص صغيرة، وكتقسمهم على العدد ديال التدريجات. بحال مثلا هنا ناخدو هاد الفرق ديال هاد جوج قيم هادو، 150 ناقص 100، ونقسموهم على شحال من تدريج، 0
واحد جوج ثلاثة ربعة خمسة. مشينا من 100 حتى ل 150. شحال من تدريجة؟ كاين 5. يعني كنديرو 150 ناقص 100 مقسومة على 5. وكتحسب هادي 150 ناقص 100 هي 50. 50 مقسومة على 5 هي 10، تساوي 10 مليلتر. لينيتي اللي كاينة في لي بروفيت. نرجعو لي زيتاب. ملي كنديتيرمينيو لو فوليم دي ديفيزيون، فيرسي لو ليكيد دون لي بروفيت. كنفيرسيو الليكيد، كنخويو الليكيد في لي بروفيت. بلاصي لي بروفيت سير ان سيبور اوريزونتال. كتحط لي بروفيت فشي بلاصة تكون أفقية، مثلا شي طابلة. بلاصيلو horizontalement vers l'avant des minuscules des liquides et noter résultat. عينك كتجيبها اون فاس مع لابا ديال المينيسك باش كتشوف القيمة نيشان. لابا ديال المينيسك هي هادي. الليكيد ملي كتفيرسيه في لي بروفيت، الجناب ديالو كيكونو طالعين شوية، تا العين ديالك كتجيبها اون فاس مع هاد لابا ديال المينيسك. بلاتي نوريكم واحد الصورة كيف مكتوب في هاد الصورة. هاد المينيسك كاين هاد السهم هنا، خص تكون العين ديالك اون فاس مع هاد البلاصة لابا دي مينيسك. كنلاحظو هنا في الجناب كيكون الليكيد طالع شوية. حنا العين كنجيبوها اون فاس مع هاد لابا. هنا عندنا واحد الصورة واحدة أخرى، هادي كتسمى او دي مينيسك، وهادي كتسمى لابا دي مينيسك. قلنا العين ديالك خاصها تكون اون فاس مع لابا ديال المينيسك، خاصها تكون هي هادي او بيان بلاسي. هادي هي اللي بيان بلاسي، كتشوف لابا ديال المينيسك. الا شفتي من هنا من الفوق هادي غالطة، ما تشوفش القيمة هي هاديك. الا شفتي اون فاس مع لو دي مينيسك غالطة، ما تشوفش القيمة هي هاديك. ولا شفتي عاوتاني من هنا لتحت هادي خطأ. يعني خصك العين اللي بيان بلاسي هي اللي في لافوا ديال المينيسك. نكملو دابا ليكزومبل. كنا اخر حاجة كنوطي الريزلت. حنا جينا هنايا درنا عينينا اون فاس مع لابا ديال المينيسك، وهذا كنلاحظو جات في التدريجة الرابع. 0 1 2 3 4. الخطأ اللي كيوقع فيه بعض التلاميذ هي كيديرها التدريجة الخامسة. حنا قلنا العين ديالك خصها تكون في لابا ديال المينيسك ماشي في لو ديال المينيسك. إلا في التدريجة الرابعة ملي كنبغيو نحسبو الفوليم كنكتبو في إيكال، نجيو نشوفو الحد ديال الفوليم فين واصل. واصل لهنايا. نبداو من هنا 150. نكتبو 150 زائد شحال من تدريجة كاين؟ 0 1 2 3 4 زائد 4. وهاد عدد التدريجات كنضربوه في الفوليم ديال ديفيزيون. 4 مضروبة في هاد 10 هادي اللي حسبنا قبيلة. هاد 10 هادي الفوليم ديال ديفيزيون هو التدريجات، كل تدريجة شحال فيها. هاد باش نفهمو مزيان 150 التدريجة الأولى هي 10، يعني 150 زائد 10 160. التدريجة الأخرى 170 180 190 200. يعني هاد الفوليم ديال ديفيزيون كتحسب كل تدريجة شحال كتساوي. المهم هذه هي الطريقة اللي خصكم تبقاو ديرو. في فوليم كيساوي كتمشي لهنايا 150 زائد عدد التدريجات مضروب في الفوليم ديال ديفيزيون. ملي كتبغي تحسب ضرب كيسبق الجمع. ميجيش شي واحد يدير 150 زائد 4 هي 154 وعاد يضربها في 10. هادي خطأ. تحسب الضرب هو الأول. 4 في 10 40
وعاد كدير 150 زائد 40 هي 190 مليلتر. دابا شوفو الميزيغ الفوليوم ديال السوليد كيفاش نقيسو الحجم ديال السوليد. السوليد كاين فيه جوج انواع كيفاش نقيسو. كاين السوليد عندو فورم كيلكونك بحال مثلا حجرة وعندها شي شكل معين، وكاين السوليد اللي عندو فورم جيومتريك سامبل بحال مثلا هاد الكيوب، هاد باراليليبيبيد، ريكتانغل، سيلندر، سفير. شوفو الاولى بحال مثلا بغينا نقيسو الحجم ديال واحد السوليد على هاد الشكل هذا وعندو شكل معين. Si le solide a une forme irrégulière, يعني عنده forme quelconque, on mesure son volume par déplacement de liquide dans une éprouvette gradient. نديرو الديبلاسمون ديال الليكيد حنا نشوفو مزيان. Remplir l'éprouvette de liquide de telle façon que l'objet est immergé complètement. Relever le volume V1 du liquide seul, placer l'objet dans l'éprouvette, mesurer mesurer le nouveau volume V2. On déduit le volume du solide par la relation V solide égale V2 moins V1. شنو كنديرو ملي كنبغيو نقيسو الحجم ديال هاد السوليد عندو شكل كيلكونك، فورم كيلكونك بحال هاد السوليد هذا. كنشدو إبروفيت كنفيرسيو فيها الليكيد بحال مثلا هنا الليكيد عندنا وصل هنا، بحال كنقيسو الفوليوم ديال الليكيد عادي. كيفاش كنديرو هنا بغينا نقيسو الليكيد كنا كنجيو نديرو الفوليوم دي ديفيزيون. أول حاجة الفوليوم دي ديفيزيون في هاد البروفيت هو ناخدو جوج قيام قلنا 80 ناقص 60 مقسومة على عدد التدريجات من 60 حتى 80. صفر واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعود 10. كاين 10 ديال التدريجات كتساوي 80 ناقص 60 هي 20 مقسومة على 10. 20 مقسومة على 10 هي جوج الوحدة هي المليلتر. دابا الفوليوم V1 فكيساوي قلنا هاد جوج مليلتر هي عدد ديال التدريجات، يعني 60 62 نزيدو بجوج 64 66 68. هاد التدريجة هادي اللي فيها جات في الخامسة يعني غتكون 70، يعني V1 كتساوي 60 زائد كنفتحو قوس كنحسبو عدد ديال التدريجات من 60 حتى الحد ديال الليكيد. صفر واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة. خمسة مضروبة في الفوليوم دي ديفيزيون هو هذا جوج.
كتساوي هادي كأنك كنحسب الضرب هو الأول، 5 2 10 تساوي 60 زائد 10 تساوي 70 مليلتر. في كتساوي 70 مليلتر هي هادي. دابا كنا شدينا إبروفيت فيها الليكيد، عبرنا الفوليوم ديالها لقيناها في كتساوي 70 مليلتر. دابا حنايا الهدف ديالنا نقيسو الفوليوم ديال السوليد. غنشدو هاد السوليد وغنديروه في هاد ليبروفيت. إلا درنا هداك السوليد في هاد ليبروفيت نورمالمون الماء غادي يطلع غيتهز ميبقاش في هاد القيمة. نورمالمون شديتي كاس فيه الماء وخديتي فيه شي 10 الماء غادي يطلع ميبقاش في البلاصة اللي كان فيها. هادشي اللي كنديرو هنايا. إلا خديتي السوليد في هاد ليبروفيت الماء غادي يطلع، الماء ها هو هنايا كنلاحظو طلع. دابا عاوتاني غادي نحسبو الفوليوم ديال هاد ليبروفيت تسمى الفوليوم في2 بعد ما درنا السوليد. نحسب الفوليوم نديرو نفس الطريقة كيفاش كنحسبو الفوليوم ديال ليكيد. كنحسبو أولا الفوليوم ديال ديفيزيون، نجيو 100 ناقص 80 كنديرو الفرق ديال جوج تدريجات نقسمهم على عدد التدريجات من 80 حتى 100. 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 تساوي 20 على 10. هي نورمالمون راه تجي هاد فوليوم ديفيزيون يجي بحال في حيت حنا خدامين بنفس لي بروفيت، ولكن غنخدمو باش تفهمو كيفاش الطريقة. تساوي 2 مليلتر. دابا في2 كتساوي 80 زائد فتح قوس من 80 عدد التدريجات من 80 حتى الحد ديال الماء. 0 1 2 3 4 5 مضروبة في فوليوم ديال ديفيزيون هو هذا 2. يعني في2 كتساوي 80 زائد 10. كنحسب الضرب هو الأول كتساوي 90 مليلتر. هي هادي اللي عطاونا هنايا في2 كتساوي 90 مليلتر. ودابا كنديرو في ديال السوليد كتساوي في2 موان في1. دابا الفوليوم ديال السوليد شحال كيساوي؟ الفوليوم ديال السوليد كيساوي الفوليوم اللي حسبناه هنايا ديال فاش زدنا السوليد على لي بروفيت كنقصو منها ناقص الفوليوم ديال هاد الليكيد اللي مكانش فيه السوليد في الأول. يعني في سوليد كتساوي في2 موان في1
تيكال 90 ناقص 70 كتساوي 20 مليلتر. 20 مليلتر هي الفوليوم ديال هاد السوليد هذا. دابا كيف نقيسو الفوليوم ديال السوليد؟ عندو فورم جيومتريك سامبل، بحال مثلا كوب، باراليليبيبيد، ريكتونغل، سيلندر. هادو عندهم علاقات ساهلين هادو. باش تحسب الفوليوم ديال هاد الكيب كدير هاد العلاقة في كتساوي أ في أ في أ، حرف مضروب في الحرف 3 مرات. الفوليوم ديال هادي هو لونغور في لارجور في لوتور. السيلندر في كتساوي بي ار كاري اش ار غايون اش لوتور بي كتساوي 3.14. وكاين السفير في كتساوي 4.3 بي ار أس 3. هادشي اللي كاين. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.